هسه الهدف النوب، هذا الهدف الرابع جه. يا الله، الله اكبر. يونس. النصر للعرب، عاش المناضلون. لا شوف شوف شوف، لا شوف يا يابا، يا الله، قاموا يلعبون والله. تعبيهم. هاي علينا جول حميد، خفينا هالمرة. حميد ارجع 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 يا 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 وين بابوك وين؟ لا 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 فاول. لا ما لا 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 لا، قطع صحيح، طخ الكرة قبل اللاعب. مشي لاعب فايق. بس يمكن عندنا لاعب واقع غادي. لا قام. فرحة حلوة. الله. حميد لو عندي ادخل ما يخالف. الساحة العراقية على الرياضية خبر عاجل، فاز العراق، هو من ايش يسمونه هذا؟ صعب البدل الضايع؟ ايه 6 ضايع. شنو؟ 6 لا شنو 6؟ باقي 3 3. وين باقي؟ الوقت الاصلي انتهى. لا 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 فاول عليه. بس لا جزاء. فاول عليه. زاوية زاوية. ركلة. حتى ذا يهدفون وذا. حتى ذا يهدفون. ما اقول هذا اثنينات. ازهار و جو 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 جو. ما اقول لعبوا اثنينات. هو بشر. عافية رجعها. عافية رجعها. يقول بس هو يضحك. انهم 3. يا محمد يا شيخ عيسى، الله اكبر. ما انت بالسوق العادي يا رب. هو عادة عادة عادة. هذه مو عادة، مو عادة حبيبي. مو عادة هذا. مو عادة لعب. هذا جول. جول علينا، جول جول جول. محمد الله اكبر. قول جدو تصفر خاطر، قول هذا ما تشتغل. هسه انتهت 3 دقائق. يا ابو بكر تحت مو قلبها، قلبها قلبها. هذا العادة. البحريني هذا ناس تملس. ايراني؟ ناس. حتى هذا علينا حميد، علينا. لا بعد. جزاء. جزاء على العراق. نعم. يا شنو شنو؟ ايش بيه منير؟ جزاء على العراق. القصي عنده بطاقة صفراء النوم. يعني طرد. والله ما افتهمتها مرة، ما اعرف هالشغلات. فاول مشينا. لا جزاء جزاء. يا ابو حميد الله اكبر. الله ضربها. قولوا. توقعاتي 100%. 3-2 3-2. يعني بدأ ترى اول سواها شايع. لا هي توقعاتي قلت هم احنا هدفنا هم يهدفون.